واش لافافا بكم في فيديو جديد اليوم رياكشن جديد. بالبالة بداو هاد الاشهار. خدي عندك بقى النواحي الفسيولوجيه، لو بس على خدها الشمال ساعات عندكم هنا ساعات ده علميا الكلام ده علميا والله العظيم علميا، مش حاجه من عندنا. العلم بيقول كده. علميا نبص بقى يا جماعه بقى عشان تعبنا، والله العظيم تعبنا والكبد اشتكى. مسكنا وايامنا هباب. هذا ترى دكتور هديتي دويدا باش ثلاثيه على الكبد كان ساحب وتنخفض لادنى مستوى ليها، ده على الخد ما الشمال. أدراك من يمين. طب على الخد اليمين، ما ادراك اليمين بقى. ما اليمين ربنا يجعلنا من اهل اليمين. يمين بقى وما ادراك ما اليمين. الدنيا هتبوظ خالص في اليمين، هتبوظ. حزمه من الاعصاب موجوده في الخد اليمين عند المراه وعند الراجل، بتعمل على انخفاض صراوة قحبتنا عسير حيد من سم حده القلق، انخفاض التفاؤل. معدل اسمع مزيان. التفاؤل زياده سيدي. معدل التفاؤل عندها، الشاف هنا زياده النشاط في الجسم. كلنا في الشاف الخد هنا اليمين. مزيان. طب لو اتبستن هو في الدقن، سواء الست او تقول يا الراجل مالك او مريض حتى الطفل، مالك مريض بيبقى خاصك صاحبي المعدة هنا بينتظم يكون الإيقاع حمر. بتاعها. يعني لو عندها اضطرابات معديه بتزال، مش محتاجه برشام خالص. وانا اقول معدتي تعبانه ليه بقى لها زمن يا ظلمه من قله البوت. يعني بقى يا جماعه لو بس نورتها بقى من الحته دي مالي بعدين يريد الضر يخلف البوت. وناري كده دابت وساحت وناحت في بعضها واختفت. الآتي أحلى. الآتي أحلى. هذا الفيديو الثاني على الدراري، فيديو عبارة عن الناس اللي كيشدوا النمرة أول مرة عند الدريات. شوف لي كي تديرو، شوف تورقتو. وانا ما بديش ولا كلشي على الضحكة والسنان. وينام ابدي الصوص يكون في اللفظ. ضحك ليها مع راسك وكتشد التليفون وكتضحك. تورقتو الدراري، تورقتو هذيك الدرية. الفيديو الثالث ما عرفنا حتى ناري عرفتي الدراري الصغار راه حذاري منهم، ماشي تصرفات كيديروا. لا بدي نشوفوا هذا الفيديو هذا. هذا واحد الكلب مشى مع صاحبو اللي في السار. مانو ودي الترعاد ناري دي الترعاد. وقالوش دابا ملي تيبي يضحك معاك تيضحك معاك باسل، حاشينو في كرتونه تاع الثلاجه. عطيه العصير عطيه. هذا الدري تيصفو الحجر، ملي تيصفو الحجر ملي تصيفط الحجر بقى تحضي شويه. بقى تحضي شويه صاحبي، حضي مع شوف شي كي تدير. شوف هذا الفيديو يوريك كي تدير دابا. الله لايكي. هادو صحاب القصايد، صحاب المواطر سي 90. لا يهديكم هكا تديروا في القصايد، هكا تديروا الدراري هكا تديروا. راه عليا اي والسيد لاباس يا صاحبي. وناري ما الحلم نتاع المغاربه. وريني شي علامه قصايد الناس اللي دافن اللي نربح في هاد البلاد شويه يا ربي. الحلم تاع المغاربه هذا. أن الروافة هنا في المدينة العمل والو، البطالة قتلتنا، الحج قديمة 51 سنة وأنا حاج. هي صعب الحزقة. مسالم يحتفلوا اليهود، حنا ماشي اليهود. سلام يهود مسالم. تحية للسي. دوز حيد عليه دوز.
me. Help me. Nigga. M'en bats les couilles. Help me. Help me. Nigga. M'en bats les couilles. اصحاب التنفيحة، تحية اصحاب التنفيحة. كنشوفك انت ها. لا لا ما تروحش جبل، لا لا بصح تحسني على التليفون. لا يدي شوف ما بقاش تكتم بعد البناية. هكا يطرانيك بحال هاد السيد هذا. هذا افريقي جاي يشرب التنفيحة ديال المغرب. زوينة مسكين. مزيانة. فور ودوك الناس اللي تيتحدى مابقاش تحدى صاحبي، سمعتي؟ مابقاش تحدى، لا يهديك، مابقاش تحدى الناس. زعما انت جيت تحدى البروفيسيون في النفحة، مابقاش تحدى الناس، لا يهديك. هادو صحاب السيلفيات الخطيرة. تنشوفكم فهمتي؟ تنشوفكم مابقاش ربي عليكم سير الله. وايدي مازال تشوف. خذا عذرونا على الفيديو الاول هذا، والله يرضي عليكم. والفيديو الاول تاعنا هذا وهادشي اللي كاين وما عرفناش بين نديرو. المغاربه ما غيقبلوش هادشي. الله يجازيكم بخير. انا بغيت وتهرسنا، هادشي مبقاش خدام، ما عجبناش هادشي. اش من نعيدو كاع حنا هادشي سيدي. اش بينا نخوا حنا شي فيديوهات ما عندناش سيدي. الناس الجمهور المغربي وغادي نقولها دابا للكاميرا انت شنو خمطه باش تتجاوب مع الفيديوهات حنا الله بالصنا معاك. اسيدي اش كتفرج فيها؟ قلت لك تفرج فيها سير صاحبي. واش قلت لك اسيدي تفرج فيها؟ وناري واش قلت لك تفرج فيها؟ الله يهديك اصاحبي، الله يهديك. الا جيتي وعملتي لي انتقاد راه بالعكس غير يكون بحب.